فيني تنحت؟ كنت بسوي شيء بس نسيت. جتني التتنيحة. اخ انا وين وصلت؟ ايه عند الحصان. عند هذا بعد رايح له صح؟ كفو، بس خلاص وضعك تمام عيل. كفو كفو فيصل، بس امورك بالسليم. على قولتهم توكل على الله وكمل شغلك، ما لك شغل بالناس. الظاهر هذيلا حاطين ارقام على بنا كذب وما ادري شنو، ومو مسوين هذا عدل. كفو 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 يا صاحبي كفو. حيل. من انت ناوي تلعب هذه Elden Ring ولا مالك بهالالعاب؟ ايه Rocket يبي له نظام Mario Party، Pummel Party، يبي له العاب كذي بعد. شايل اظفر مين؟ شايل اظفر وحش. العاب ال Souls هذه احتمال اكسر ال PC. هذا وش صدق؟ ليش ما قلتوا لي؟ ليش ما قلتوا لي؟ تلعبون Pummel Party قولوا لي. Why no say؟ Why no say؟ يلا ان شاء الله، ان شاء الله المرة الجاية. حبيبي والله تسلم تسلم. ايه اكيد حمود وخلود خايفين اشق وجههم باللعبة. ايه ادري فيهم انا. ادري ادري من صدقك. الظاهر يبون يتدربون قبل لا يباعوني، عرفت؟ Day 4؟ كفو كفو، نشوفه نشوفه ان شاء الله. الطيحة اللي ما لها داعي، الطيحة اللي ما لها داعي. آخ آخ آخ. ايه من صدقك؟ بطت شبدي يعني. شكو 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 الطيحة هذه ما لها اي داعي. هذا شلون نايم ومبطل عيونه قاعد يضحك. كنت بطيح مرة ثانية، كنت بطيح مرة ثانية. اذا شايفها في هذيك لعبة ال Souls الجديدة الصينية. ايه، للحين ما نزلت هذه؟ من صدقك انت؟ ناطرها وابي على قولتهم حيل حيل ناطرها. وين هذا هنا؟ احلى حيوان. هذيك لا تكفى تبلش على طول هذيك بدون ما تستوعب الالعاب هذه اول. احس شوية في صعوبة راح تصير. حيل صعوبة، وهذيك تو الناس على ما تنزل. هذه ترى سهلة، تقدر تلعبها بسهولة، جربها تخسر شيء. اي لا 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 لا، مصدقك انت. لا اهم نيو بعد صعبة. ايه اتوقع هذه راح تنفع وياك، جربها هذه صدقني راح تنفع وياك. جرب حظك. ذبحني الكلب الكلب الكلب. لا تجربها لا تجربها. يا هذه يا Sekiro. ايه okay اثنيناتهم okay. Sekiro شوي اصعب، جرب هذه تمشي لان فيها مساعدات. هذه فيها مساعدات، جرب هذه. Sekiro شوية صعبة. على مالك شغل، على مسؤولية حمود. إذا صار ما صار شو يسمونه، نخلي حمود يشتري لك جهاز جديد إن شاء الله. نقطها براس حمود، عرفت؟ والله يشغل عرفه. ايه من صدقك انت؟ من صدقك؟ لا لا ايش دعوه؟ اضرب بال point بس. ال point channel باكر اذا موجود ماكو مشكلة فعليك. بس شنو قصدك ال point channel؟ قصدك اللي تحت ال points؟ ايه عادي عادي. ايه خلاص باكر ان شاء الله. ان شاء الله ندش Discord ونضبط لك الامور، لا تحاتي ان شاء الله. وين الطريق؟ عليك عليك، حاضرين حاضرين. ها وين الطريق؟ ابي اروح هنا، انا اروح. احنا من تحت. وشو؟ ايه هذا عثمان تاخر، يقول لي بياكل وصار له ساعة ونص. اوه عثمان، مين اللي كلمني؟ عثمان وين الطريق؟ نسيت تصدق؟ كاهو خلاص عثمان ما بي شيء. كاهو حصلته. ما نبي مساعدتك خلاص. طولت عثمان 10 دقايق. وين طولت؟ صارت له ساعة. وقت قليل. ها؟ وقت قليل؟ إيه. فيصل بدون ياكل بيخليك. يلا بالعافية بالعافية فيصل، see you see you، نراك ان شاء الله قريبا. بالعافية بالعافية، see you see you. ايوه ذبحنا خذينا ancient dragon، والحين ناخذ لنا ال somber ancient dragon. ما عاد ما قلت العب Call of Duty. وليه ما تلعب Elden Ring؟ وينها؟ حق الدوام؟ الحين اروح اذبح ال double dragon. معاي M Bison. خاسي. بايسون مرة واحدة. اي يبا اعطيهم حركه، امسك السهم لورا مده. ايه اخ الموت الخرا. رامي قبل انا يا عمي زين. شنو؟ رامي قبل وهو يذبحني. كل معي عيشتهم مع فلوس loadout عشان واقف. الله يعيني على المرض اللي معي. اوه كفو والله، صدق توقعت اكثر، بس ما شاء الله صقرت 70. wow. لا وين 70؟ بالعكس زين زين. انت كنت شو اسمه؟ ذبحوني. خل قاعد يمدحوني، يقولون على كلمه بحرف الكاف. ايه يمدحونك ها؟ والله لا عاد خيرهم. اللي ضدك. ايه اذا اللي ضدك يعتبر مدح. مدحي هذا اللي يقول لك حرف الكاف. وين؟ واللي معاي بس واقفين ببيت ما يتحركون. مصدق باش علي هو راسه مربع. تعال نغسلك. تعال تعال يا طالع انا كذي كف. يقول لي من كل مكان انا واحد، شنو من كل مكان؟ والله العظيم القرد هذين. يقول لي من كل مكان. ايش رايك وانا بس اعدي؟ لا لا مقصوص مسكين. يلا اصعد تحدث فيها صار لك ساعة. Hello, only me, welcome. ولين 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 ولين. على اخر طاقة بيذبحني. والله عاد كان بيذبحني. التر ترى هذا من الكلب. خرب شكل الحيوان هذا، واقف من بعيد ويرمي صاحبهم. كلي معاي تعيش انت. شنو ما يتفايتون؟ صوت احد فك باراشوت ولا شيء. ها والله اذا معي ناس. عثمان تقدر تشوف البث؟ شنو؟ شوف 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 شوف. شوف شنو؟ خيسي شوف. شنو؟ شوف القناع. في ليش إيه صار؟ شفت؟ Altered. طلع حديد، لاحظت؟ اي شلون كذي؟ مغطي وجهه طلع حديد؟ حديد وشنب ولحيه شلون؟ لاحظت؟ شوف هذا. إيه؟ يا هذا شيء جديد يعني ترى. هذا ال mask مالك عثمان من غير ريش. اي mask مالي من غير ريش. هذا ال mask مالك مال ال Knight Cavalry. زين ليش راسي يصير كبير؟ ايش دراني zoom؟ راح خفيف بعد، خفيف زيادة. Hello. Hello. Don't worry. Hello. Hello. Hello, how are you? أنا وصلت عند الحصان عثمان. بعد الحصان ال boss الحقيقي. اي واحد ذكرني شنو؟ اخو هذه امريكا. امريكا هو Death يعني ترى. مو هي تقول لك acquire Death هذيك؟ ايه هو Death. هذا لا مو زين كويس يتحرك، بشكل عليه بالحركة. اي بس. لا المفروض ذابحه حسافة. Hello. Hello. How are you? اوه متت؟ انا متت؟ انت؟ ايه. اضحك. قويها انا بس ما ادري دايخ في النوم. اذا صار له stagger شلون اطقه؟ ما في مكان يشاب. هذا الملك، صح، شو نسيته؟ ملكه. Destined death. I will not have it stolen. Pointless tarnished. Why coven destined death? To kill what? اللي معي مو زقان. أوف. والله قاعد ادون وادون. هذا يعتبر اخو ملكه؟ ملكه؟ اي. Her brother. Her brother. فما عندي plates. هذا يعني ملغوم حده full. شنو قلنا نسوي اخر شيء لما نجي هني؟ Hello. Hello. Hello, how are you? والله اللي معي خرا خرا، الخرا انظف. اوف اوف. وهالحكي ينزلون مع بعض بثانيتين يموتون كلهم. كان شو هذول يمشون مع هالحكي؟ لا خرا خرا، اطلع من عندهم. شنو هذيلا؟ ينزل واحد يذبحهم كلهم. لو يعطوني اسلحتهم احسن. Hello. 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 How are you? Hello. Hello. آه. عدلت ال resub عثمان، طلع عندنا في دقمة لازم احطها ملاقة. يبا قاعد اطلع عليك انا، شايفك. قاعد شوف. شايفك. شايفك وانت تمحطهم. ها إيه. شوف شوف هذا الكلب احبه محطم. قول عشان اعرف العب. He'd come to stand before the elder. Come out to sad state of affairs. Commend your spirit with a lass. She'll take care of you. Affairs are held for us. Not to strong. Honestly. اخ يا عيدان اخ. يقول لك عيدان مرة واحد راح للبقال قال له عندك جبنة بيضة، قال لا وهو عنده. My fellow, you've thought well until now. هذا والله غاوي الحيوان، كل شيء عنده. لا يقول لي you fellow you fought well الكلب. يبط الكبد. قاعد طول الوقت بالهذا وتو الحين. زين يا عمي، معطيك انا سيف ال blood، بس دش وطقه L2، ما ادري كم طقه، ولا راح تشوفه حتى يتحرك. صح، تصدق. ان شفته تحرك اعطيك، ما ادري قايله. اذا شفته تحرك ها؟ ايه، راح اطشره صدقني، بس حط سيف ال blood level 10 واعطيك L2 عنده. يا عمي زين. In my bones, a tarnished cannot become a lord. Not even you. A man cannot. وليه من الحين مصر عداء ما يبي سيف ال blood؟ God. حطيته. يدور قصدي هذا ما ساموراي. ها، مو هذا؟ لا، ساموراي. انت قاعد تقول سيف، ما قلت انت كتانه عثمان. كتانة، اي نفس الشيء. لا، مو نفس الشيء. كتانة شنو هي؟ كتانه. كتانة. اي okay، بس ما هذا قصدك؟ اي، كتانة blood. Yeah. Yeah، عثمان. ينفع الكتانا هذا مع شو اسمه بعد جودريك ولا؟ يربط كل شيء هذا. بس روح حق جودريك. خسي نهاية اللعبة تباري 4 بوسات ورا بعض، ماكلث وهذا اول نوينج والحين جودريك، 5 ورا بعض. خسي شيء قوي الصراحة. شنو هذا؟ هذا خذيت لبسه عثمان كامل. ساموراي. صدق ها طلع فرنسي بعد. توني استوعب، اشوفه يقول لي ضحكني، تقول اكيد بيذبحني كويتي. ضحك شكله يعني. خلصنا من جودريك. انا قاعد اعشق تكفى ذبحه. مو معشق كان باط وياهم كلهم. ورا. I see. I see. Oh, is that so, Master? You have my. I'll try and trick him. I know he would craft a weapon fierce, and if that's the case. Who are you? Oh, now. Could why? كلهم عندهم العودات. لا لا تكفى. حيوانات ثلاثة علي، ما عندي سلاح. قاعدين على loadout نا. لا لا لا، مو انا نازل. آه. عندي استحك شوي، قاعد انزل واموت، حرام. جهاز تقول بيطفي، نحطه على الشحن. ليه ما عزمتوني؟ ليه ما عزمتوني؟ قد قليل حين اتحمس واسوي لك بث ايضا من تويتش الاصلي. Are we understood? I have enough on. شوف عثمان. وكيف سيدان تلفون الطفح. حيوان سايلس للحين سلافس هذا للحين موجود. شلون للحين موجود؟ ما ادري. موجود بقلعته؟ ايه رحت اطقه. ايه لك ما ذبحته بالقلعه هذه المقلوبه. ايه. الحين شو يصير اذا طقيت؟ عثمان شوف شوف شوف. ايش رايك؟ وين؟ خلنا نشوف لها دقيقة. ويا طالع كان لانه تو طفى التليفون. إيه انت تتابعني بالتليفون؟ ايه. I see I see. شنو شو السالفة عندك؟ شو تشوف؟ شوف. ايه راس هذا. ايه بس مو هو، كنا واحد ثاني، مو هو. لا كنا هو، من وين طلعته؟ Black Wolf Mask. لا الله يسلمك، mask fashioned after the Black Wolf relic assassin who Ranni the witch loyal shadow. The likeness strike. هذا تحصله عثمان ورا، شفت البرج هذا مال سايلس؟ ايش فيني انا سايلس؟ هو شنو كان اسمه؟ سلافس. سلافس. شفت سلافس؟ تدش القلعه مالته، تصعد فوق، اول ما تطل برا نط على الجسر تلقى ال item برا على طول. Okay. لبسه مع لبس بلايد. انا عندي لبس بلايد؟ ايه. وينه؟ انت ايه كاهو صح. بلايد. اي يبا. صح صدق. Pure كوكايين. اي والله تشوف بلايد. ايه صار عندك بلايد كامل ها؟ ايه. قاسي شوف شلون ذبحته وصرت انت بلايد مكانه. انا صرت بلايد. ايه. Hello. Hi يا سوما. صدق والله نسيت شلون استخدم Twitch. عادي عادي، تتذكر نفس النادي. Starting soon. لازم اضبط الدقم مال Stream Deck، مش اسمه. Stream Deck الاصلي فيه ست دقم. انت ما جيت تسولف على سالفة ال Stream Deck الا وانا باغي، ها؟ مالي منو؟ انا باغي منو؟ علينا؟ جادوين هذا ما يسمونه اللي كسر ال Elden Ring. إيه. عادي، انت شق شق، شنو هذا؟ عيد. اي. عيد الاصلي بطه بطه. شقه شقه الحين. مع ال Mimic بعد قويها. لا they don't scare me. خسي. لا، خل ادش عليه بذاك السلاح وافتك، ليش العباله؟ قاص علي يا عثمان عشان تبيني اتعب. ما تبيني اخلص اللعبه بسرعه. شنو قاص عليك؟ انا احط السلاح ذاك وافك نفسي، ليش قاعد اتعب؟ إي صح. معك Mimic؟ هم معاي Mimic، إيه، لحظه، احط لي شيء ضد ال Holy. شنو كان؟ ال boss الاخير انت قاعد fight؟ ايه. الاخير، صح، هذا اسهل لك الثاني. بس اللي قبل ال boss الاخير، إيه، لا ينفع له هذا ال Blood Samurai. المشكلة ما في حد عند الباب اقدر اناديه، صدق؟ أسمع إلي الفريق. نداء الى القاعدة. ايه لا لا لا، مو هذا. لا لا، هذا اللي مسوي له مجسم واحد ثاني، ذبحته وخلصت. ذيك بنيه بعد. انا ترى خلصت اللعبة بس عدتها مرة ثانية عشان اخلص شو اسمه ال achievement. ابو وليد. الحين اركز خلاص، الحين اركز يا معود عشان يمديني اروح اكل شيء قبل لا يأذن. ايه. ايه من صدقك؟ ولا ايه خلصنا. من فوق prison. اوف وين النهاية ال frenzy؟ Become the Lord of a Frenzy Flame. ايه صح، تصدق. يلا يلا، بس خل اسيف و اكفى، بنزل بنزل. كل واحد واقف لي ما ادري وين يرميك شيء وانت في الهواء. وش تقول عيدان؟ خلصت، الحين قاعد اسوي النهاية. شوف شنو يصير. Frenzy Flame. خلصت سي دي بكبره. ايه. ايش السرعة هذه؟ هايك. خلينا نفهم ايش سالفة ال Frenzy Flame. رايدو. ماني مستوعب شنو يعني. Lord of Frenzy بس. Lord of Chaos صرت. قول له شو سويت؟ حركة العالم هذا اللي شرحته رقيت؟ اي والله كسرت الاشارة. ليد تري خاسي. اوف اوف اوف، ملنا حالات اباريها على اخر شيء. اوه هذا ما تورنت تورنت تورنت. فاهمين والناس نايمين. Lord of frenzied flame. I will seek you as far as you may travel. اوف. To deliver you what is yours. اوف. Destined death. يخسي بطلت عينها. يخسي هذا اشكره DLC. اشكره DLC. ها؟ اشرب ماي ما تنساش. اشرب ماي بروح اكل. If you don't start over، اي بس start، لا، no. طن طن طن. طن طن طن. هني begin journey 3. المهم الحين الله يسلمكم صار لي 196 ساعة. Day بحط ال update 196 ساعة. الله ما حب شنو؟ اللي معانا ما تم صدق؟ خير سلاح ما احبه. Journey 3. يلا اصدقائي، ان شاء الله نشوفكم غدا باذن الله تعالى. نشوفكم ان شاء الله باكر. انا بعد شوي بتسحر وان شاء الله بصلي وبنام، فمعناته ان شاء الله الظهر ظهر ظهر في على طول ان شاء الله اشبك. نشوفكم ان شاء الله باكر الظهر باذن الله. Take care، ويلا تصبحون على خير. تصبحون على خير.